دابا. اسميتك؟ ساره. ساره، ثبتي التليفون ديالك، ثبتي التليفون ديالك، حطي التليفون ديالك. حنتاش حاطه التليفون كيتشارج على هادشي، ما عندي كي ندير ليه. لابسه سروالك ياك؟ اييه. حيت عندك داك الماريو فيه المرايه. واحد المرة طلعت معنا وحده راه بان كيلوطه في المرايه. لا لا لا، لابسه. واو، جات كتبكي عليا، عافاك ما عافاك، انا كنقول لك من هنا. لا لا. حيت عندك ديك المراية كتبين اللور. لا، ما تخافش. اسميتك؟ قلت لك ساره. ساره، شحال في عمرك؟ 21. ساره، 21 عام، فين ساكنة؟ في تورينو. تورينو. دوري شوية التليفون هنا، دوري التليفون هنا، دوري التليفون، جيت هنا هاكاك. ساره، شحال انت عمرك؟ 21. ساكنة في تورينو، مزوجه؟ لا. عزبه؟ حاجة باينه. ما بان ليا والو، انا عا كنسولك. قلت لك اه. وا قلتي حاجة باينه، ما بانش لي، انا تنسولك جاوبيني. ما عرفت. عزبه، عمرك تصاحبتي؟ عمرك درتي شي علاقة؟ عمرك؟ اي، هذاك الشيء. هاكاك. اش كديري في حياتك؟ والو، كنقرا وكنخدم. اشنو كتقرا، شنو كتخدمي؟ كنقرا متبع على داكشي ديال مضيف الطيران و خدامه. مزيان، الله يسهل عليك. اشنو كتخدمي؟ خدامه سكرتاريه. ديالاش؟ d'un avvocato. ديال شي محامي. وكتكمي، كتشربي، كدير شي مصيبة؟ قوليها. لا. كتصلي الصلاة ديالك؟ لا. ومنين انت الاصل ديالك؟ من كازا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به، تقدري تطلعيه من المغرب؟ لا. بغيتي هنا في اوروبا؟ واخا، شحال خصو يكون في عمره؟ من 30 عام بحال هكا. من 30 عام تالي؟ حتى 35. وشنو هي المواصفات اللي باغا فيه؟ يكون راجل، صافي. حنا مالنا قلنا لك نطلعوا لك دميه، راه حنا فين نطلعوا راجل؟ كي داير هذا الراجل؟ يكون زعما كان راجل بمعنى الكلمه، راجل. اللي دابا راجل، راه حنا راه غتزوجي براجل، ملي غتزوجي حنا كنهضروا المواصفات. المواصفات ما عنديش، المواصفات ما عنديش، l'importante che sia uomo e basta. ما فهمتكش اش قلتي كاع. قلت لك المهم هو يكون راجل وصافي، ما عنديش المواصفات، يكون راجل وقاد على راسو وعليا. وشنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي يكون خدام، يكون يعني ماشي مشكل الراجل مثلا يخرج يسهر يسكر؟ اي، ولا كان باقي باغي يدير هادشي، اذا باقي ما وصلش للمرحلة باغي يتزوج. لا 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 لا، كاين اللي مزوجين وكيديروا داكشي، ما نكذبوش على راسنا. ما يمكنش. كاين اللي كيخرج كيضربها، كاين اللي كيخرج، كاين اللي مزوج كيمشي يضربها بالسكره، والصباح كيجي كيقاد لوليداتو ويقاد لمرتو، ما كاينش مشكل، خدام على راسو، مقاد الامور ديالو، ما كاينش فيها المزاح. لا ما دابا شوف، دابا ما يمكنناش حنا نهضروا على عباد الله. دابا انا كنقول لك انت شنو هما الشروط ديالك؟ بغيتيه سكيري، بغيتيه يكمي، بغيتيه ما كيديرش حتى شي بليه، قوليها. هادو هما الشروط. لا ما كيدير حتى شي بليه والو. باش ما نهضروش عليهم. انت يا باغا ما كيبلي ما نبليش. لا. هيا زيدي، شنو الشروط اخرين عندك؟ صافي. باغا تخدمي، باغا تجلسي في الدار، باغا لا باغا نخدم، ولكن الا كان هو قاد عليا وقاد على كل شيء نجلس انايا في الدار، ما عنديش مشكل. وانت ناوية ديري الزيف ولا غتبقاي بحال هكا؟ لا، دابا حاليا لا. من هنا لقدام ممكن، من هنا لقدام. قلت لك من هنا لقدام ممكن ندير الزيف. شي واحد ما بين 30 عام 35 عام مقيم هنا في اوروبا يكتب. اللي مهتم بساره سميتك ياك؟ اه. خويا الين جيطو، تعاود تصيفط شي بطاطا بحال هادي غادي نخضر بك يا ولد الجيعان. انا علمتك، انا نخضر بك، انا علمتك. عاود صيفطها غتلقى راسك ليه. انا السلام علمتك. عليكم. اجي هنا، اجي انت هنا، بلاتي بلاتي نقول. السلام عليكم. بلاتي نبالي بواحد المريق، بلاتي بلاتي واحد بوخنونه. اجي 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 اجي. السلام عليكم. صلاة الله. خويا مسح الكاميرا وحيد من جهة البوله باش نشوفك مزيان. واخا. خويا الاسم ديالك والسن والمدينه؟ السمية ديال ابراهيم وانا من الناظور. شحال في عمرك؟ 31. متشرفين. ريفي؟ ريفي واه. فين ساكن؟ في هولندا. هولندا فين؟ في دنهاغ. دنهاخ. الله هاي. مرحبا خويا، قول لي كنت مزوج؟ لا لا عمر. طلعتي على قبل هاد السيدة ساره؟ الصراحة دابا الا قلت لك واه كنافقك، وإلا قلت لك لا غتهبطني. لا ماشي غنهبطك، غير هو ما حيت دابا طالع هي قبل منك باش عندك فهمتي. الحق، انا كنت intéressé في الاول، ولكن من دخلت شفت ال profil ديالها ما عجبنيش الحال. من حقك. يا. مالاش دايرة؟ شي حاجة كتبان كلشي. بحال هادشي. اويلي. دخل ال profil ديالها تشوف. دخل ال profil ديالي شوف. اويلي. يا. اويلي كيطيحوا فيا النص هاد الناس، اويلي اويلي اويلي. يا. وداك الشيء غير اللي باين. اش باين؟ ما عرفتش شوف. ما عرف بحال لابسه deux pièces بين راسي. المهم كل واحد وكيفاش. من اش حقك. مبينة سويلاته؟ ايوا ما عرفتش شوف دخل. اويلي انت كتعري. ما بان لي والو هنايا. هاي هاي. بان لي والو. حتى انا الصراحة. الا على هاد الفتحة ديال البزازل كلشي ولا كيفتحها. لا اخويا حنا ما عندناش داكشي كيفتحوها كلشي. ايوا سير اخويا قلب عليها في مكة. ماشي مشكل. نقول لك انايا هبط، ما كاينش شي وحده ما بقاش كتفتح بزازلها، كون هاني. ما كاين شي وحده مازال باقا كلهم كيهبطوا السلسلة حتى لهنا. انا بغيت غنعرف من موت والحياة علاش السلسلة عطاوها لكم الناس اللي صيبوا السلسلة، عطاوها لكم باش تطلعوها حتى لهنا، علاش كتخليوها هابطة هنا؟ علاش؟ اصلا باش يبانوا الاناناسات، باش الاناناسات يبانوا. علاش كديروا بحالك؟ علاش؟ اول حاجة ما كانش السلسلة، وثاني حاجة كيبقى اختيار ديالي داكشي اللي باغا ندير وما باغاش ندير. كيفاش؟ زعما تيبقى اختيار ديالي اول. هو اختيار ديالك، ما كاينش كما واحد يدخل in questo فيه. momento ها هي القميجه هضري محلولة. بالعربية، هضري ما في هاد تدوزيش اللحظة عليك القميجه بالطريقة. محلولة. هضري بالدارجة. شنو غتقولي؟ قلت لك بالدارجة، قلت لك ها هي في هاد اللحظة القميجه محلولة، تبقى اختيار ديالك. شنو لا محلولة، انت لابسه دابا تحت منها الكولون، ولكن هذيك الاخرى هنا حفيان. انت التريكو دير بحال هكاك. هكاك. ايوا نشوف تتبقى الحرية ديالك انت. ربي قال لك انت لا بغيتي تكفري كفري، شو مشكل؟ كل واحد غدا ولكن قدام الله يتحاسب على قد نيته. هادشي اللي كاين. يا ربي قال لك فمن شاء فليؤمن ومن شاء ترى بغيت تكفري وقاده على الكفر كفري. ها هو غدا يمشيو عنده لهيك ولا غيتحاسب على حاجته. كل واحد دابا انت يتحاسب على قد نيته. اذا نشوف الله يرحم الوالدين اللي غادي يطلع عندي هنا قبل ما تطلع، ماشي تطلع عندي هنا عاد تقول لي ما عجبتنيش ال profil ديالها. ما عجبكش ال profil ما تطلعش، ما تطلعش عندي هنا، عندي ما ندير بك. باغيها مرحبا، ما بغيتهاش ما تطلعش عندي. شكون اللي عنده ما بين 30 عام 35 عام يكتب؟ راهم ما عاد فين خدامين وما عاد فين جالسين وش من مراتب فيها. راه باش نكونوا واضحين، عيالاتهم كيلبسوا عادي بحال هكا. اش نبقاو نكذبوا على راسنا؟ نبقاو ننافقوا راسنا؟ كلشي بحال هكا، كذبوا على عباد الله. قلال داكشي الا ما رحم الله. اللي باغا تزوج، اللي باغي هاد السيدة يكتب مهتم، غنطلعوه. طلع اخويا. كيجيكم الدين حتى كتجيو عند في التيك توك عاد كيوليو مدينين. السلام عليكم. السلام عليكم سلفي. خويا، مهتم بها؟ لاباس عليك؟ جاوبني، مهتم بها؟ لا اخويا، ما مهتمش بخير، ما نكذبش عليك. هبط هبط، بحال دوك اللي كيبيعوا لاباني في البحر. هبط ديال ديك البيريه، باقي شي واحد كيلبس البيريه، راسك داير بحال الفكرون. اجي حتى هنا، اجي اجي نوريك البطاطا، اجي. Bloque درك زلافتك. شكون اللي عنده ما بين 30 عام 35 عام يكتب مهتم بساره، يكتب. طلع لي الظريف. السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خويا، مهتم بها؟ إن شاء الله، أنا معك، أنا معك. اش كدير؟ أه، أنا هادي كنسعى طيح القرعة ديال l'énergie، كنسعى طيح. شراب؟ Non non، ها énergie، بلا ما نعمل إشهار، هذه énergie ها. صافي صافي. énergie الشراب، دابا رمضان قرب وحنا نشربوا. هي من غير رمضان كتشرب؟ Non non، شربت واحد مرة في حياتي، سكرت، طحت في الدروج تحبس، صافي ما بقيتش كنسكر. هذه والتوبة الأولى والآخرة. طحتي على نيفك ولا؟ اول مرة يجرب السيدة، الله ينعى الشيطان، تلاقيت مع شي شياطين وسكرت مع الشربه الاولى، السكرة الاولى، وانا نطيح في الدروج. من تما يا كتفهم تهرس من يدي، من تما قلت صافي هادو التوبه. قول لي اخويا، مهتم بهاد السيدة ان شاء الله، ياك؟ ان شاء الله. اسمك الله وشحال في عمرك وش مدينة كاين انت؟ يونس 35 في اسبانيا. يونس فايت مزوج؟ Non. انت يا ما حاليا ما مبني بحتى حاجه، ما كتكمي، ما كدير حتى حاجه؟ Non، كنت كنعمل. اشنو كتخدم؟ Chauffeur de grue، اذا كتعرف grue، dépannage. هاك مزيان. وانت يا كتصلي الصلاة ديالك بعدا؟ Claro, sí. الحمد لله. واخا، تفضل هضر مع السيده. كيصيفط لي ميساجات، هرب هرب هرب، لاباس. تفضل اخويا، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. بخير، مزيان؟ الحمد لله، كلشي بخير. هي حيد اختي يدك من حنكك وهضري معاه. فين تينا؟ في ايطاليا، non؟ آه. انا في اسبانيا، تقدر تجي اسبانيا؟ لا. سلام، الله يعاون. صافي يا خي فقيه، من الاول يبان يسبان كلشي. اجي هنا بنت العريان، اجي هبطي. كتقول لك في الاول، كتقول لك لا ما عنديش الشروط، خصني غير الراجل، غير الراجل. دابا هي هبطي. هاد البوري، هاد الزرقاء البوريه، هاد البوريات الزرقات هادو راه ما كيعرفوش اللطافه والاداب، هاد البوريات الزرقات.